السلام عليكم. اليوم نشوفوا اخر حصه في الكورون كونتيني. اخر تيوريم هما لي تيوريم دو نورتون، ونشوفوا ميلمان ونشوفوا كينيلي. تيوريم دو نورتون تقريبا تشبه تيوريم دو تيفنا، يعني لو مونتاج غتحولو سو فورم جينيراتور دو كورون وتحولو سو فورم ريزيستانس اون باراليل معاه. ليكيفالون ديال تيفنا، عندنا جينيراتور او تيفنا و ار تيفنا اون سيري معاه، الي ايكيفالون نقد نحولوها لواحد جينيراتور دو كورون اللي عنده كورون تيتسمى اي نورتون اون باراليل مع واحد ريزيستانس كي سابيل ار نورتون. ماشي غير بين تيفنا و نورتون، اي جينيراتور طونسيون عندك اون سيري مع ريزيستانس قد تحولو جينيراتور دو كورون اون باراليل مع ريزيستانس افيك او تيفنا، يعني جينيراتور دو طونسيون تيساوي هو ار ان في اي ان، و ار تيفنا هي ار نورتون. ميم شوز بغيتي تلقى اي ان هي او تيفنا على ار ان، يعني اي جينيراتور دو طونسيون قد يتحول سو فورم جينيراتور دو كورون. يسوفي باش تكون مع ريزيستانس سيري في جينيراتور طونسيون باراليل جينيراتور دو كورون. الوغ بوغ افوار هاد لا تيوريم دو نورتون كيفاش تخدم، ناخذ واحد ليكزامبل دابليكاسيون ونطبقوا عليه لا تيوريم دو نورتون. ناخذ جينيراتور و ريزيستانس و لي بوين ا بي بحال اللي شفنا في لا تيوريم دو تيفنا، ونابليكيو عليه لا رègle ديال نورتون. بروميير ايتاب سي تيبرونشي لا شارج، يعني بحالو بحال تيفنا. تيوريم دو نورتون نشوفو لي زيتاب. بروميير ايتاب باش نكتبوهم باش يبقاو باينين. إليميني لا شارج، يعني تحيد اونتر ا و بي، يعني غيولي عندي جينيراتور يبقى بلاصتو، ار ان غتبقى بلاصتها، ار دو غتبقى بلاصتها، ويبقى ليا ان سيركوي اوفر اونتر ا و بي. هادي هي ليطاب ان بحالها بحال تفناه. دابا دوزيام ايطاب، on va court-circuiter les générateurs de tension. Générateur de tension, ou ouvrir les générateurs de courant. يعني إلا كان عندك شي جينيراتور دو كورون تخليه سيركوي اوفر بحال اللي شفنا في لا تيوريم دو تيفنا. Et après, troisième étape, on cherche R équivalente entre A et B اللي غنسميوها R Norton. pour calculer Rn اللي هي R équivalente entre A et B. إلا درنا كور سيركويتي الجينيراتور، اوتوماتيكمون R Norton غتولي عندي هي R1 en parallèle مع R2. هادي هي ريزيستانس دو نورتون، يعني R1 en parallèle مع R2 bien sûr entre A et B. Troisième étape, c'est court-circuiter la charge، يعني في بلاصة entre A et B غنديرو كور-سيركوي، يعني غنديرو خيط بين A و B. اش غيولي عندي؟ غيولي عندي جينيراتور ريزيستانس R1 ريزيستانس R2 entre A et B غيولي ان كور-سيركوي. اون فوا غنديرو كور-سيركوي بين A و B غتإليمينا ريزيستانس R2 حتى تولي اون باراليل مع خيط، وتما غنحسبو لو كورون اي نورتون. R2 ولات إليميني، غيبقى عندي سولمون جينيراتور مع لا ريزيستانس R1. يعني الا بغينا نحسبو لو كورون اي نورتون غيساوي ليا سولمون او على R1. علاش؟ لان ريزيستانس R2 تإليمينات بالكور سيركوي اللي وقع اونتر A et B. يعني هنا ولا عندي ان كور سيركوي، يعني تإليمينا لو سيركوي. بقات عندي سولمون R1 والجينيراتور، يعني بحال لو غنحسبو لو كورون توتال ديال السيركوي اي نورتون اللي هو او على R1. لو ريزولتا ديال نورتون، يعني درنا ترانسفورماسيون ديال لو مونتاج اللي كان عندنا فيه R1 و R2 و R3 ديال لا شارج، وحولنا سو فورم
نورتون يعني جينيراتور دو كورون اون باراليل مع ريزيستانس نورتون ولا شارج اونتر بيان سور ا و بي غيتحول ليا سو فورم. هذا هو لوبجيكتيف ديال لا تيوريم، سي سامبليفي لو مونتاج ولا سامبليفي الكالكول. دونك غيولي عندي اي نورتون تساوي او على ار 1، ار نورتون تساوي هي ار 1 باراليل مع ار 2 بيان سور ار 1 باراليل مع ار 2، و لا شارج نرجعو لا شارج بلاصتها اللي هي ار 3 بيان سور اونتر ا و بي. دونك هذا هو اللي عندي المونتاج هو هذا، فيه دو ريزيستونس باراليل و جينيراتور دو كورون. يعني تدير الكالكول ديالك على حساب المونتاج اش باغيين هما لي طونسيون لي كورون ديال لي جينيراتور اللي كاين. دونك هذه هي تيوريم دو نورتون، سي تري سامبل، تقدر تخدم بتيفنا وتحولها نورتون كما شفنا في الاول. تخوازيام تيوريم ولا دوزيام تيوريم في هاد لا سيونس لميلمان. دونك ميلمان عندنا واحد لا ريغل جينيرال اللي غنخدموا عليها في ميلمان. هاد لا ريغل جينيرال تتقول الا كان عندي دي ريزيستونس اون سيري مع دي جينيراتور، دونك بزاف يعني غنديرو حنا دونك النقاط يعني بزاف ديال لي ريزيستونس اون سيري مع دي جينيراتور، ار من ار واحد ار جوج حتى ار ان، و لي جينيراتور من او واحد او جوج حتى او ان. تقول لا ريغل جينيرال لا طونسيون توتال ديالهم تساوي لا سوم ديال لي طونسيون على لي ريزيستونس مقسوم على لا سوم ديال 1 sur r، يعني المقلوب ديال لي ريزيستونس. هادي لا ريغل جينيرال. دونك ليكزامبل لا خدينا اكزامبل مثلا هاد لو مونتاج هذا، يعني بلا ما نديرو مثلا تيوريم دو سوبربوزيسيون ونبقاو مضاربين مع جينيراتور الاول جينيراتور الثاني، تنابليكي لا ريغل ديال ميلمان. الوغ لا طونسيون في ا تساوي هو او 1 على ار 1 زائد ريزيستونس ار 3 مع دا جينيراتور، دونك نكتب 0 على ار 3 زائد جينيراتور الثاني او 2 على ار 2 مقسومة على 1 على ار 1 زائد 1 على ار 2 زائد 1 على ار 3. بيان سور 0 على ار 3 هي 0، ويبقى عندي لو ريزولتا اللي مكتوبة عندكم هنايا، وغنلقى في. دونك ملي غنلقى في راه اوتوماتيكمون غنلقى لي طونسيون ديال كلشي. لا ديرنيير تيوريم غنشوفو في هاد الموديول سي كينيلي. هادي متحتاجاش بزاف، قليل فين تستعملها ملي تكون عندك ان ترانسفورماسيون ديال تريونغل ايطوال ولا من الايطوال تريونغل، حيت بارفوا كاين دي ريزيستونس باش تلقاهم سيري ولا باراليل تلقى بيناتهم كاينه ايطوال ولا كاينه تريونغل بيناتهم. دونك في هاد الحاله لا ريزيستونس ار 1 هنايا الا بغينا نحولو من تريونغل لايطوال، ريزيستونس ار 1 تساوي هي هما دوك اللي مضروبين في بعضياتهم ار 2 مع ار 3 ونقسم على كلشي، و ار 2 حتى هي تساوي دوك اللي مقابلين مع بعضياتهم ار 1 مع ار 3 مقسومين على كلشي، و ار 3 حتى هي ار 1 في ار 2 مقسومين على كلشي. دونك هادي بالنسبه ل ترانسفورماسيون تريونغل ايطوال. بالنسبه للترانسفورماسيون اخرى من تريونغل الايطوال، دونك العكس فلوش من تريونغل الايطوال دابا نشوفو ايطوال تريونغل. الوغ تريونغل ريزيستونس ار 1 تتساوي الضرب ديال كاع لي ريزيستونس بعضياتهم ار 1 في ار 2 زائد ار 3 ار 1 في ار 3 زائد ار 2 في ار 3 تنقسمها على ار 1 هي اللي مقابله معاها. ميم شوز بالنسبه ل ار 2 تنقسم اللي مقابله معاها ار 2، و ار 3 صغيره تنقسمها على ار 3 اللي مقابله معاها. دونك هذه هي لا ميثود ترانسفورماسيون ايطوال تريونغل. قليل فين تستعملوها سولمون الا كان عندي تريونغل ولا ايطوال اونتر لي ريزيستونس، وحالات نادره فين تيكون هاد ليكزامبل هذا. دونك لا سيونس الجايه دي زيكزيرسيس و ابري كونترول او اف ام.